يا أيها المتعلمون الكرام، مرحبا بكم في معهدنا ILC Interactive Language Classes. هناك ثلاثة طلاب الذين يتعلمون اللغة العربية. هم يريدون أن يسألوا سؤالا واحدا بعد واحد مني. الحمد لله هم سيعرضون الأسئلة إلي، أنا سأجيب. انظر إلى هؤلاء الأولاد كيف هم يسألون وكيف هم يجيبون. يا سيدي، منذ كم مدة أنت تجري هذا المعهد؟ الحمد لله، أنا فرح جدا. أنت سألت سؤالا جيدا. أنت سألت يا سيدي منذ كم مدة أنت تجري هذا المعهد؟ الحمد لله، أنا أجري هذا المعهد. اسمي عبد المهيمن، المدير لهذا المعهد Interactive Language Classes. أنا أجري هذا المعهد منذ عام 2017. الحمد لله، نحن لنا كثير من الطلاب للغات المختلفة الأجنبية، كما للغات العربية والإسبانية والفرنسية والأوزبكية والتركية والألمانية والفارسية والإيطالية والأردوية يعني كثير من اللغات. الحمد لله، نحن لنا كثير من الطلاب، ورقم الطلاب لنا كثير. هم يتعلمون كثيرا من اللغات المختلفة الأجنبية، كما أنتم تتعلمون اللغة العربية، وبعض من الطلاب هم يتعلمون اللغة الفرنسية واللغة الأوزبكية والتركية والفارسية والألمانية والروسية. الحمد لله. ولنا كثير من الطلاب الذين يشتغلون الوظائف في الشركات المختلفة الأجنبية والداخلية والخارجية. الحمد لله. يا سيدي، هل توفر الوظائف؟ الحمد لله، نحن نوفر الوظائف كما أنتم ترون في كل يوم في المعهد. نحن نقوم بجلسة توفير الوظائف في الفور، في أقرب وقت ممكن، وفي يعني قبل أيام قد وفرنا الوظائف للغة العربية. كما هناك 15 طالبا هم يشتغلون وهم يعملون في شركة في عملية اللغة العربية. هم يعملون ويشتغلون. الحمد لله، نحن نوفر يعني معهد Interactive Language Classes يوفر الوظائف للغة المختلفة كلها، كما نحن نوفر الوظائف في اللغة العربية وفي اللغة الفرنسية واللغة الإسبانية واللغة الألمانية واللغة الأوزبكية والتركية والفارسية وإيطالية وما إلى ذلك وفي كثير من اللغات. الحمد لله، نحن نوفر الوظائف، يعني توفير الوظائف في معهدنا ILC Interactive Language Classes 100%. كم لغة أنت تعرف يا سيدي؟ الحمد لله، أنا أعرف كثيرا من اللغات، وأنا راغب جدا في تعلم اللغات. يعني كما أنا أظن، كما أنا أرى، التعلم هو عملية الاكتساب. ولأجل ذلك أنا أستمر بالتعلم اللغة الأجنبية، اللغة الجديدة. أنا راغب جدا في تعلم لغة جديدة، في تعلم لغة أجنبية جديدة. كما أنا أعرف نفسي اللغة العربية. الحمد لله، أنا أتكلم اللغة العربية، أتواصل اللغة العربية. أنا عارف اللغة العربية ومواصلاتها الأربع. وأنا أيضا أعرف اللغة الأوزبكية والتركية والإسبانية والفرنسية واللغة الفارسية. الحمد لله، أنا أعرف هذه اللغة يعني معرفة تامة جيدة. وأنا أيضا نفسي أدرس اللغة العربية واللغة الفرنسية واللغة الإسبانية والأوزبكية والتركية. أنا أتكلم اللغة العربية كما أنتم ترون وتنظرون إلي، وأنا أيضا hablo español fluentemente, no problema en esta lengua. أيضا أنا أتكلم اللغة الأوزبكية والفرنسية من أوزبكتا غابيرمان معميوك. أيضا أنا أتكلم اللغة التركية، اللغة الفرنسية جو parle le français.
يعني أنا أعرف خاصة اللغة العربية واللغة الإسبانية والفرنسية والتركية والأوزبكية والفارسية. الحمد لله أنا أعرف. وفي هذه الأيام أنا أحاول بما في وسعي أن أعرف لغة جديدة أجنبية أخرى، يعني لغتي المهدوفة، لغتي المقصودة في المستقبل هي لغة ألمانية. أنا أريد أن أتعلم اللغة الألمانية لأني أحب اللغة الألمانية، ولأجل ذلك أنا أحاول أسعى فيما في وسعي أن أتعلم اللغة الإسبانية. الحمد لله، وأنا سأتعلم بها في أقرب وقت ممكن إن شاء الله. شكرا لكم، شكرا جزيلا. أنتم قد عرضتم كثيرا من الأسئلة. الحمد لله أنا فرح جدا بكم، وأنا سعيد جدا بإعطاء الأجوبة إليكم. الحمد لله، شكرا لكم، شكرا جزيلا أيها الطلاب الكرام.